سميحة يا سميحة تعالي هنا كملي يا عمي نفسي يا أستاذ أبل رجليا في المية قبل ما يسافر والنبي والنبي يا بنت الحلال خلي اليوم يعدي على خير والنبي يا أستاذ والنبي والنبي اللهم صل عليه في عرضك طمنيني احسن الحكايه دي شغلاني قوي اقول لك بمجرد ما عرفت اني هسافر قعدت افكر واسال روحي مين يا سميحه اللي تستريحي له ودمه خفيف على قلبك بصراحه يا استاذ ما لقيتش اخف من دمك شربات ملوش لزوم الكلام ده كمان التلميذه ما تقدرش تقول لاستاذها انه فنان عظيم متشكر متشكر قوي السلام على التواضع زي كبار الفنانين بالظبط تمام زي بيتهوفن وعبد الوهاب احمد ملوخيه اخس الله يخيبك ايه انا قلت حاجه غلط يا استاذ ابدا بس ما احبش تشبهيني بحد كل فنان وله شخصيته المستقله طب وقلبك يا استاذ قلبي مليان مزيكا كل دقه فيه عايزه تعزف لحن جديد يا سلام يا سلام لو الحظ استقام معايا كنت اسوي الهوايه يا سميحه يا سلام ربنا يوفقك يا استاذ الله يكون في عونه اللي هيتجوزك تقول ايه يا استاذ لا مفيش قدامي يلا على القطر اتفضل يلا